و la 3G ça sert aussi تكون برا، زعما تكون une manifestation، تحكم تليفون تاعك portable، تفيلميها وتبعتها direct للجزيره. على بها ما حبوش يلونسيوها في الجزائر. Vous avez tout compris، voilà علاش ما حبوش يلونسيو la 3G في الجزائر.